الجهاز هذا كواليتي وايد حلو. how much؟ 4000 يعني تقريبا 200 دينار. 285. No. What for 200? Give me a calculator. How many pieces? 27 piece one container. Only. أنا آسف جبت العيد. $20. الشحن بس قيمة الشحن 150 دينار. شلون حطيت 70 دينار؟ no 450. ضيعت الدنيا. كله من الفلفل. هذا آخر منتج اليوم. تشوفون طريقته شلون. بروش يكفي ماي بيوصل ل 6 متر أو 9 ماكس. يوصل ل 9 متر. في 6 متر وفي 9 متر. أعتقد 6 أفضل، واللي يبي 9 راح ننزل 9. ففي 9 متر وفي 6 متر. 6 متر how much؟ 368. أوكي، يعني نقول 19 دينار 6 متر. أوكي. 1 container. أوكي. 9 متر تقريبا 960. 49 دينار. 49 دينار 19 دينار. This the price for sorry مو 49 دينار. 4 minimum order for one kind or two mix. For one. Okay, 6 meter is enough. Yeah. 6 متر بس راح ننزل 6 متر. 29 بالطريقة هذه تقدر تبطله. مثلا عندك جام طويل ف6 متر جدا مناسب. الحين دش واحد لا بعواد بيتي 9 متر. إن شاء الله الحلقة القادمة. كذي خلصنا. 6 متر ما راح ننزل 9 بعدين. 9 متر شوي كبير، واعتقد انه حتى بالماي ما راح يوصل ضغط 9 متر.